تحدثنا عن يعني احتمالية عودة تنظيم القاعدة إلى مثلا هذه المناطق السنية من عدمها، لكن أسأل عن بقية الجماعات. ماذا بشأن الجماعات الأخرى مثل النقشبندية، كتائب ثورة العشرين، وجماعات ذات الخلفيات الجهادية الأخرى، حيث رصدت مراكز تزايد نشاطاتهم في الفترة الأخيرة للظهور بمظهر بدلاء محتملين لما بعد داعش؟ نعم، لا مانع، هذا أمرهم وشأنهم أن تكون هذه الجماعات هي التي تدير مناطقها، هي التي تمثل شعب المنطقة. هذا يعود إليهم، سواء كان رضوا بالنقشبندية أهلا ومرحبا، نحن نتعامل معهم. رضوا بالقاعدة مرحبا بهم، وإن كانت الدول كلها تكره ذلك، ولكن مرحبا بجيراننا الأحبة. رضوا بأن يكون الحزب الإسلامي يقودون، مرحبا بهم أهلا وسهلا، هذا شأنهم الداخلي، يختلفون معه. نحن نختلف مع اتحاد الإسلامي مع الأخ صلاح الدين محمد بهاء الدين وننتقده، ولكن مع ذلك هو أشرف وخير من غيرنا، إذا من غيرهم إذا جاءوا يحكموننا ويحتلوا ديارنا ويسرقوا خيرات بلادنا. فبالنسبة للمكون السني هناك البدائل، إن كانت بدائل لا مانع، هم يتفقون فيما بينهم. بالنسبة للعلماء، بالنسبة للعشائر، بالنسبة للحزب الإسلامي، بالنسبة للنقشبندية، الجماعات الجهادية، الجيش الإسلامي، القاعدة، بقايا تنظيم الدولة في المنطقة، لا بأس. مع الأسف لم تكن لديهم دولة تتبنى قضاياهم، على الأقل توحدهم. يعني بعضهم يلتجئ إلى تركيا، نتيجة ماذا؟ نتيجة تخلي 27 دولة عربية عن مكون سني يموت جياعهم، يموت أمام عدسات التلفزيون، والكل ينتمون إلى نفس الدين، نفس اللغة، نفس القومية، ومع ذلك يهملون. 3 ملايين 4 ملايين مهجر في منطقته. لماذا يلتجئ إلى الأكراد؟ لماذا لا يكون مثل شريف يأتي من الخارج يتبنى قضيتهم؟ لماذا الأردن لا تستطيع أن تجمع هذه الجماعات إلا وتتدخل في شؤونهم؟ دولة تتبناها مثل ما إيران تتبنى الحشد الوحشي. كل الجماعات الحشد الوحشي والمنتمين إلى إيران، إيران توحدهم، توجههم. قاسم سليماني يأمرهم، يخطط لهم، يأتي معهم إلى الميدان، يحرر بين قوسين آمر لي، ولا يخطط ولا يهاجم، ويوظف الأكراد في ديالى لقتل أهل السنة واستئصالهم، لأنه يريدون أن يكون 70 كيلومترا بعيدا عن الحدود الإيرانية منطقة آمنة بالنسبة لإيران. أهل السنة هم أحرار فيما يختارون، وبدائلهم هي بدائلهم.